عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في غير باك. درس تاع اليوم هو جينيراليتي سور لي فونكسيون جماعة دوزيام اني سيونس. الوغ الكتاب تاعكم شوفوا من الاول باش نبداو كومونسي. اش معناها فونكسيون؟ فونكسيون ناخذ الازرق نقولوا باغ اكزومبل فونكسيون هذه اف دو اكس، فونكسيون جي معناها جي دو اكس. داكور جينيرالمون كي نصوروها هكا، هذا يد الاكس هنا يد الايكغيك. تتصور الفونكسيون باغ اكزومبل هكا، ناخذ الخط نتاعنا هكا، نصور اف دو اكس باغ اكزومبل، نصوروها هكا تمشي هكا كيما يجي. جي دو اكس باغ اكزومبل هي بالاخضر، نصوروها هكا، تعمل هنا تقف فما حد شي لهنا ومن بعد تجي لهنا هكا باغ اكزومبل. كي نجي نشوفوا احنا نحلوا التحليل نتاعنا اللي هو نشوفوا ما بين الواحد مثلا والا واحد ما فماش حتى شيء بالنسبه للاخضر. دونك هنا كي نجي نحكيو على الفونكسيون جي ديفينيسيون نتاعها معناها وين هي نجم نحكيو على جي، تشوفوا نجم نحكيو عليها كان لهنا. نكبر شويه بالتغليظ، نجم نحكيو فيها لهنا، نقفوا لهنا ومن بعد نرجعوا نحكيو عليها حتى شي لهنا. دونك ما بين الا واحد وواحد ما نجموش نحكيو عليها، كي ما نجموش نحكيو عليها ما بين الا واحد وواحد تتسمى اني با ديفيني في البارتي هذه. دونك كي نشوفوا غرافيكمون جي وين ديفيني، هي ديفيني ما بين موان لانفيني، هكا نحطو موان لانفيني موان 1 كيما نقولو باغ اكزومبل ديفيني هنا في الموان 1 و union 1 بلس لانفيني. داكور نقولو هنا باغ اكزومبل ديفيني في ال 1. كي نجي نشوف هنا في الاف نتاعي نلقاها ديفيني في الكل. داكور دونك هنا بور دير كو هي ديفيني في ار، ار معناها الكل. تو كيفاش نشوفو؟ ما عادش غرافيكمون اما نشوفو تو بار كالكول. داكور دونك هنا نعاود ناخو حاجه اخرى، نجي لهنا نشوفو شنو نجمو نعملو. دونك هنا ناخذ عندنا فونكسيون ولا خفيتها في الكتاب باج 32. الاكتيفيتي الاولى اللي هي قال لي اف دو اكس اللي هي باغ اكزومبل اكس او كاري بلس 2 اكس. داكور دونك انا كي نجي نشوف لهنا كيفاش تتصور هذا اكس وهذا ايكغيك، كيفاش تتصور اكس او كاري هي تتصور هكا ابوبري هكا. كيفاش تصور 2 اكس ولا ناخذ الازرق، كيفاش تصور 2 اكس 2 اكس تتصور هكا. داكور دونك توا الاف دو اكس هي السوم تاعها من الزوز، دونك باش تعمل هذه بلس هذه بلس هذه بلس هذه بلس هذه انسي دو سويت. داكور دونك هنا نعرف اللي في الزيرو لازم تجيني تكون لي زيرو، هذايا باغ اكزومبل هذه وهذه باش تجيني هكا، اوترومون دي باش تجيني كاينها هكا عامله ولا حسب تقريبا بالضبط ماهيش هكا اما نقولوا هكا بالضبط حسيب. المهم اللي هو نحبوا ديفينيسيون ويني. شوفوا مادام تنجم تصور الفونكسيون من غير ما تهز يدك من الكراسه ولا من الورقه ولا من التابلت اللي تحب عليها انت، مادام راهي ديفيني في ار الكل. دونك هنا ديفينيسيون تاعها كلها في ار. داكور دونك نجي نشوف انا دونك اوترومون نجي اي فونكسيون تلقاوها اكس ولا اكس او كاري ولا اكس بيسونس 3 ولا اكس بيسونس 4، معناها نقولوا اكس بيسونس ان، ما يهمنيش في الان قداش 3 4 5 10 20 الا لا نحكي في كي يبدا الان معناها بوزيتيف. فوالا دونك تبدا نحكيو عليها راهي هي ار. هذه حاجه الاولى. الحاجه الثانيه ناخذ تو باغ اكزومبل كيبدا عندي نقولوا اف دو اكس اللي هي 1 سور اكس. كي نجيو احنا هذايا الاكس هذا باش نعوضوه بالزيرو، مثلا اف دو زيرو هي 1 سور 0. كي نعمل 1 سور 0 في الكالكولاتريس تخرج لنا ايرور معناها راهي غلطه. داكور دونك هذاك علاش باش نقولوا الفونكسيون هذه هي ديفيني في ار الا صفر ماهوش ديفيني فيه. داكور دونك هنا كي تجي تشوف الدومين دو ديفينيسيون تاعها هي ار معناها الكل الا هذايا بوغ دير كي نعمل هكايا معناها الا صفر. داكور كيفاش تو نعرفوا ديما اي فونكسيون كي يبدا عندي باغ اكزومبل هنا حاجه الفوق على حاجه اللوطه، لازمنا ناخذ الحاجه اللوطانيه هذيك نحطوها ديفيرون دو زيرو، ملازمش تكون صفر،
ونخرجوا الاكس نتاعنا. ناخذ اكزامبل مع بعضنا. باغ اكزومبل عندي نقولوا توا جي دو اكس est égal 3 x plus 5 باغ اكزومبل، فوقاني ديما ما يهمنيش فيه. وعندي باغ اكزومبل توا هنا 2x moins 7. داكور ديما ناخذ 2x moins 7 لازم الكل ما يكونش صفر. ومن بعد نحب انا جو مانتيريس في الاكس نتاعي 2x 2 و 7 ما يهمنيش فيهم، حاجتي كان بالاكس. دونك هنا شحال 2x لازم تكون مش 7. دونك x différent de 7 demi اللي هي 3 et demi. دونك هنا الفونكسيون هذه نتاعي اللي هي r ديفيني في r الكلها الا 7 على 3 على 2 اللي هي ولا 3 demi. انا حر كيفاش نعملها. باهي دونك توا ناخذ اكزامبل اخر وهو كي يبدا عندي توا نصعبوها شويه. كي يبدا عندي بار اكزامبل كي نعمل فيه عندي بار اكزامبل كيف جي دو اكس باغ اكزومبل هنا 3 سور 2x ولا نحطو 9 x au carré plus 3x moins 6. داكوغ دونك هنا شنو باش نعملو كيف لازم اللوطاني اللي هو 9x au carré plus 3x moins 6 ما لازموش يكون صفر. دونك ديفيرون دو صفر. وبيسكو هذايا x au carré second degré دونك باش نعملو دلتا. دونك دلتا اللي هي b au carré moins 4 ac. نذكروا في الا القداميه اللي قدام x au carré، البي اللي قدام x، والسي اللي هي تبدا وحدها. دونك هنا b دلتا b هي plus 3 plus 3 au carré هي 9 moins 4 a هي 9 و c هي moins 6. دونك عندي 9 moins تعطيني بلوس. دونك نجي نحسب هنا عندي 63 fois 4 63 fois 4 bon j'en ai 63 220 240 plus 12 252 ثبتوا معايا كان صحيح ولا اللي هي 253. دونك هنا باش نعمل دلتا est égal par exemple عدد داكوردو. دونك هنا باش نلقاو x1 est égal حاجه x2 est égal حاجه اخرى. اما هنا بيسكو قلنا ملازمش تكون صفر دونك هنا نقولوا x1 معناها ملازمش تكون باغ اكزومبل 7 وهنا ملازمش تكون الا 5. سي ان اكزومبل لا مش العدد هذايا وهذايا مش صحيح اما جوست ان اكزومبل باش نخرجوا عدد من الاول هنا وعدد اخر لهنا. هذاك باش نقولوا راهو تو هنا في الفونكسيون هذه راهي ديفيني في اخر كلها الا الزوز العدد هذوما. دونك هنا موان 5 و 7 فوالا. هنا تو سكي بولينوم حكينا عليه بولينوم اللي هو تبدا في فورمة x puissance 2 plus x plus حاجة ديما في السر واحد من غير غسيل من غير حتى شيء. باهي دونك توا كي نتعداو لحاجة أخرى نجيو نلقاو باغ اكزومبل كي يبدا عندنا باغ اكزومبل غاسين دو اكس. داكوردو غاسين دو اكس كي تجي تشوف تكتب انت في الكالكولاتريس تحط غاسين دو موان 3 حاجة عدد نيجاتيف في وسط الغاسين تعطيني كالعادة ايرور واحنا في المات ما نحبوش الايرور. دونك هنا قلنا كي يبدا هذايا ديفيني لازم تكون في ال r بلس. r بلس معناها قلنا احنا عندنا هنا هذا x هذا y معناها من الزيرو وانتي طالع. دونك هنا كي نخشن في الكتيبه نتاعي بيجيني هكا. كي نحب نصور الفونكسيون انا هذه باش كنت نعرفها اما كي تتبع فيها بعدد تلقاها هكا عامل. دونك ما نجموش نحكيو في البارتي نيجاتيف خاطر هذاك المات يقول لنا. دونك كي يبدا عندي توا f de x est égal à x moins 4 racine de x moins 4 باش ناخو الوسطاني نتاعها x moins 4 قولها supérieur ou égal à 0. اوكي خاطر racine de 0 ميساج نجم نكتبوها اللي هي 0 اما racine de moins 1 ما نجموش. داكوغ دونك هذيك عرفنا
supérieur ou égal à 0 وبعد نحط x اكبر او يساوي من 4 دونك سي بون دون فونكسيون هذيا تبدا ديفيني مش نحكيو عليها مش في الاخ بلس اما في الابارتي من الاربعه 4 وانتي طالع فوالا دونك شقعد اخر نجم نحكيو عليه فوالا هذاك هو بعد نتعديو توا لي فونكسيون في حد ذاتهم باهي فما حاجه صاروا نحب نحكي عليها كي تبدا عندي فونكسيون عندي هنا وعندي هنا اي فونكسيون عندها الايماج نتاعها دونك هنا ناخذ ستيلو نحط هذا باغ اكزومبل بالأكحل عندي فونكسيون هكا عامله باغ اكزومبل الاخرى عامله هكا وبعد عامله هكا داكوردو وبعد هذيا عامله باغ اكزومبل هكا وهكا تخلبيزه وترجع هكا كل شيء باهي دونك هذيا في الحقيقه هذه تسمى فونكسيون وهذه ما تسميش فونكسيون كيفاش عرفت انا على خاطر كي نمشي ديما نقدم قدام وعمري ما نوخر كان وخرت مره دونك راهي غلط ماهيش فونكسيون دونك شوف الكا هذايا ديما قاعد نمشي قدام ديما نمشي على اليمين ديما على اليمين ديما على اليمين ديما على اليمين ديما نمشي ديما نمشي دونك هذاك علاش هنا سي بون هنا غلط على خاطر شوف هنا نمشي حسب هنا مازلت صحيح وصلت لهنا وطلعت اما هنا توا رجعت هنا الغلطه وين دونك هذا كله رجوع ولات ما عادش اسمها فونكسيون اون فوا ترجع مره بركه ما عادش يهم في الفونكسيون كلها تسمى ماهيش فونكسيون باهي دونك بيسكو نحكيو على فونكسيون باش نتلهيو في هذه اوكي دونك هنا عندي باغ اكزومبل صفر هنا عندي الواحد هنا عندي اثنين هنا عندي ثلاثة دونك هذا نسميوها فونكسيون باغ اكزومبل اف والاف نحبو نقراو اف دو زيرو قداش العدد نتاعها اف دو ان اف دو دو اف دو 3 نجم نزيد حد نقراو هذايا موان 2 باغ اكزومبل اف دو موان 2 داكوردو دونك زيرو عندها تصويره نتاعها لهنا نجي نشوف نركز لهنا نلقاها باغ اكزومبل في الواحد دونك اف دو زيرو هي تيجال 1 في الان تلقاها هنا في الاكس ابسيس هذايا دونك هذا هو اكس وهذا واي دونك اللي هو صفر كيف بالنسبه ل 2 في 3 جي نطلع شويه نلقى واحد ونص باغ اكزومبل وفي الموان 2 نلقى زاد صفر دونك هذايا هكايا كيفاش نلقاو لي زيماج تاع كل بوين دونك هنا كي نجي نشوف البوين نتاع الفونكسيون هذه نجي نحكي عليها اللي هي تناسب بالضبط هذه كي تناسب هذه دونك هنا البوين هذا باغ اكزومبل نسميوها هذاك هو 3 بعد نحط بوين فيرغول 1 et demi دونك علاش نحط بوين فيرغول باش نجم نفرق بين الفيرغول هذه وال بوين فيرغول هذيك فوالا دونك هذا اكس وهنا ديما الايكغيك داكوغ والا نجم نكتبوها هذا هذه اكس وهذايا اف دو اكس داكوغ ديما حطوها في مخكم اف دو اكس هي الايكغيك والايكغيك هي زاد نفسها اف دو اكس فوالا دونك تعال حاجه اخرى ونشوفوا اللي نحكيو على المينيموم وماكسيموم في فونكسيون ناخذ فونكسيون باغ اكزومبل هذه كوبي كولي مرة هوني نشبهها شوية فوالا باغ اكزومبل ناخذ تاو هذايا نشوف الفونكسيون هذايا دونك نعملو هكا بديت منها باغ اكزومبل عملت هكا وقفت هوني هنا هذه عملت هكا وقفت هوني هذه عملت هكا وهذيا عملها هكا بعد عملها هكا فوالا وهذيا تنشوفو شنو نجمو بها هنا نحكيو على لي بوين ماكسيموم ومينيموم كيما نفهموها ماكسيموم هو اعلى بوين ومينيموم هو اوطى بوين دونك اقصر بوين اللي هو هنا نشوفوها ديريكتومون اللي عندها سومي هو ذاك يسمى الماكسيموم دونك هنا
الماكسيموم تاعها اللي هو لهنا. دونك الفونكسيون هذيا عندها ماكسيموم في البوان هو هذا باغ اكزومبل موان 1 بو 3 باغ اكزومبل. دونك هذا نسميوها باغ اكزومبل 3. دونك الأ ولا السومي اس هي في الموان 3. داكوغ ما عندهاش مينيموم على خاطرش ما عندهاش اقصر بوان. ديما نشوفوا كيما عامله الموجه هذه ولا الموجه هذه. دونك ديما اعلى جبل والا اقصر جبل. دونك هنا كي تشوف هنا زعما ما عندهاش زوز اما اعلى بوان هو هذا. داكوغ دونك باش نختاروا احنا في هذه من غير ما نغلطكم. دونك هذا هو الماكسيموم والمينيموم. عندنا هنا مينيموم اللي هو هذا. كيف لهنا نجي نشوف حبيت نقول هذا ماكسيموم اما ما نجمش على خاطر فما هذه فاتتها. دونك هنا ما عنديش ماكسيموم. كيف لهنا ما عنديش هذه ما سميش مينيموم خاطر هذيا فايتتها. هنا لا عندها لا ماكسيموم لا مينيموم خاطر فماش جبل اللي حكينا عليه. فوالا. دونك توا بعد ما حكينا على الجبل دونك هنا كيفاش نحكيو على فونكسيون هذيا باغ اكزومبل ولا ناخذ الفونكسيون العاديه اللي هي هذه مثلا. دونك نعرفوها اللي هي f de x est égal x au carré. كي نشوفوا بعينينا نعرفوا اللي هذه عندها مينيموم اللي هو لهنا. قلتو مينيموم مش لازم يكون نيجاتيف. انا نجم نحط لهنا باغ اكزومبل الفونكسيون تاعي باغ اكزومبل عامله هكا وهذا يسمى مينيموم. هكا في البوان بوزيتيف هنا جواب باهي اما يسمى مينيموم كمان. باهي اما مش هذا سوجينا. دونك نرجعوا لهنا نحبوا نشوفوا المينيموم نتاع الفونكسيون هذه اللي هو بالعينين نعرفوه اللي هو ذاك في البوان اللي هو 0 0. دونك شي يقول لي في الماتش يقول لي باش تعرف بوان مينيموم ولا دونك لازم تلقى بوان ما فماش يكون اقصر منه. وكيفاش تعرف كان هو ماكسيموم ولا لازم تلقى بوان اللي هو باغ اكزومبل هذا وما تلقاش ايماج اخرى اكبر منها. يعني في الكام تاعي هذا باغ اكزومبل نقول الفونكسيون هذه اسمها جي. دونك هنا نحط انا جي دو موان 1 قلت اوكي هذه ماكسيموم هذه ماكسيموم فوالا. كي نلقى بوان اخر باغ اكزومبل جي دو 5 جي دو قداش يطيح 3 دونك هذايا ما عادش يتسمى ماكسيموم. اما في الكام تاعنا خاطر نحن نشوفوها بعينينا ما نجموش نلقاو اللي هي دونك هذايا يتسمى الماكسيموم. دونك كيف هنا نحب نشوف اسكو هذايا مينيموم ولا. دونك هنا نجي نشوف اوكي اف دو 0 باش نعوض هذايا بزيرو. اوكي نلقاه 0. دونك كي نحط انا اف دو 1 نشوف اف دو 1 باش هو اقل من 0 ولا. دونك نحط 1 او كاري اللي هي 1 دونك اللي اكبر من 0. اف دو موان 1 اللي هي موان 1 او كاري اللي هي 1 او كاري نفسها اللي هي 1. يكونوا دونك كيف اكبر من 0. دونك مانيش نلقى عدد اصغر من 0. دونك هذاك علاش هذايا يتسمى مينيموم كيف بالنسبه لل ماكسيموم. فوالا. دونك تو نحكيو على السونس دو فارياسيون تاع السونس دو فارياسيون دون فونكسيون. وهنا نشوف الفونكسيون هذايا فما حاجتين ثلاث حاجات. فما فونكسيون تسمى كرواسونت والا ديكرواسونت هذوكم سهلين. دونك كرواسونت راهي معناها طالعه عنصر هذايا طالعه معناها من الصغير ماشي للكبير كرواسونت. والبارتي هذايا باغ اكزومبل شوف هنا الفونكسيون هنا هابطه ماشي عنصر هكا هابطه معناها تسمى هذيك ديكرواسونت. داكوردو في البارتي هذيك هاو. توا الفونكسيون هذايا بيسكو هي طالعه في ديما طالعه دونك تسمى كرواسونت سور ار. دونك في تسمى مونوتون. في المونوتون معناها سوا واحد اخر نكتبوها هنا باش نفهم بعضنا. مونوتون معناها سوا كرواسونت والا ديكرواسونت. داكوغ دونك الفونكسيون هذه تتسمى مونوتون وهي كرواسونت. اوكي فما دوطخ فونكسيون اللي تقعد عامله هكا لا هي كرواسونت لا هي ديكرواسونت. اوكي دونك هذا اكس وهذا y والفونكسيون هي هكا عامله قلنا ما تتحركش. داكوغ دونك هنا فوالا كي تجي تشوف هنا الفونكسيون هذه نسميوها باغ اكزومبل اش دو اكس. اش دو اكس هذايا تشوف فيها ديكرواسونت لهنا ومن بعد كرواسونت لهنا. اما تتسمى زاد هنا مونوتون لهنا ومونوتون لهنا. داكوغ فوالا.
كيف لهنا دونك في عندي هنا كروسونت بعد ديكروسونت بعد كروسونت. دونك هذا كله سير خاطر نشوفوا فيه بالعينين. اما بعد باش نوليو في الباك و التروازيام اني نوليو برشا حسابات اكثر من العينين. داكور. دونك عاد لي اخر بارتي في الدرس تاع اليوم اللي هي نشوفوا فونكسيون. اش معناها فونكسيون بير و امبير. كالعادة نبداو من قبل ما نحكيو على الحسابات نفسرو اش معناها بير و امبير. دونك هنا باش نصور فونكسيون بير وهنا نصور فونكسيون امبير. اوكي دونك هنا الفونكسيون تاعي بير كيفاش نعرفها؟ اللي يتصور على اليمين يتصور على اليسار. دونك اوترومون دي اوبس نبسطها شويه. الفونكسيون هذه تتسمى بير. علاش؟ خاطرها اللي تصورناه على اليمين هو نفسه على اليسار بارابور هذه. اوكي دونك تو واش قعدت لي امبير اللي هي ناخذ باغ اكزومبل الازرق ولا ناخذ كامل الحل. هي كي تصور هكا باغ اكزومبل نعملو هكا كيف دونك هنا اللي يتصور لهنا يتصور نفسه لهنا هذيك بارابور هذه. دونك غرافيكمون عرفنا اش معناها فونكسيون بير واش معناها فونكسيون امبير. داكور. دونك انا كي نجي نشوف هنا في الكام تاع هذه هي تسمى اكس او كاري. داكور. وهذه تسمى فونكسيون ما عنديش بالضبط حاجه اما تشبه الفونكسيون اكس او كيوب. داكور. ماتيماتيكمون كيفاش نعرف الفونكسيون بير والا امبير؟ شنو باش نعمل؟ انا باش ناخذ الفونكسيون هذه نحط اف باش نجي ديما اشاك فوا نحط اف دو موان اكس. داكوردو. دونك هنا اش معناها اف دو موان اكس؟ كي يبدا عندي باغ اكزومبل اف دو اكس est égal à 3x moins 4 باش نجي نحط لها f de moins x. شو معناها؟ معناها لين x وين هذه هنا ولا هي هذه x هي هذه. دونك ما عادش نحط x باش نحط في بلاصتها moins x. autrement dit عندي 3 ما تمسش خاطر ما عندها حتى رابور وهنا moins 4 ما تمسش. دونك هنا مانيش باش نحط x باش نحط الا x. دونك فوا moins x ومن بعد تشوف هنا تلقاها moins 3x moins 4. اوكي دونك عندي فونكسيون هذه شنو الرابور نتاعها بهذه. وطبعا باش نقارن كان حطيت لها اف دو موان اكس ورجعت لي اف دو اكس راهي تسمى بير. معناها كان هذه ايجال هذه دونك اف دو اكس تسمى الفونكسيون تسمى بير. وكان اف دو موان اكس ايجال موان اف دو اكس راهي تسمى امبير. دونك اوكي ما نعقدوهاش برشا جوست باش نعملو توا ناخذ اكزومبل في الكتاب باج 39 اكتيفيتي 16 ولا هي نفسخو دونك اللي ما سحقولوش. نحاول نستحفظوا على هذيك. نصغروا هذا نحطوها الفوق على اليمين. باهي سي بون. دونك ناخذ ستيلو ونشوفوا تو مع بعضنا الفونكسيون f de x est égal à x sur valeur absolue de x moins 2. اوكي دونك قلنا اول ايتاب باش ناخذ f اوكي اما دو موان x. دونك هذا هو باش نشوف f دو موان x وتو اشاك فوا وين تعرضني x نعوضها بموان x. اوكي دونك الكل باش نعاود نحطو هنا موان 2 وهنا هكا وهكا جوست الاكس باش نعوضها بموان اكس. موان اكس لهنا وموان اكس لهنا. بعد شنو نشوف كي عندي فالور ابسولو تاع اي حاجه نيجاتيف تخرج لي بوزيتيف. معناها موان اكس هكايا دونك هي نفس الفالور ابسولو تاع اكس. فالور ابسولو دو موان 5 فالور ابسولو دو موان 5 هي فالور ابسولو دو 5. كيف فالور ابسولو دو 6 باغ اكزومبل هي فالور ابسولو دو 6. ديما تنحي لي طرد الموان. دونك هنا اف دو moins x est égal moins x
d'accord, donc on est sur valeur absolue de x moins 2. Donc on est égal, شوف هذا moins باش نخرجها لبرا لهنا، donc on est moins x sur valeur absolue de x moins 2. بعد تشوفوا كي نشوفوا هذه هاي لهنا هذه بالضبط هي نفسها f de x. دونك طبعا نجي نعوضها انا هذايا f de x والسينيو موان يقعد لي بيان سور لبرا est égal moins f de x. معناها باش خرجنا conclusion تاعنا اللي هي هذه est égal f de moins x est égal هذه وهذيك شكوني اللي هي moins f de x. داكور دونك هذيك علاش هي تسمى امبير. دونك توا نجمو نشوفو فونكسيون اخرى اللي هي باغ اكزومبل شوف حاجه كي نعطيني هي فوالا توتالي بير. دونك نفسخو هذا الكل. عندي فونكسيون هي f de x est égal x plus 1 sur x كيف كيف. دونك قلنا نبداو f moins x ونعوض ال moins x نعوض x ب moins x. دونك هذيك بلوس ياخد لهنا 1 sur ياخد لهنا عندي هنا x دونك نحط هنا moins x وهنا moins x. داكور دونك هنا نجي نشوف عندي moins و moins دونك هنا نخرجهم. دونك عندي هنا moins x moins 1 sur x. داكور دونك هنا نجم نحط moins en facteur وتولي لي x plus 1 sur x. دونك هذيك عملتها بالعاني نحب ديما نظهر f de x. دونك هذه هي f de x دونك moins f de x. دونك هنا زادت تسمى امبير. كي نجي نشوف عندي باغ اكزومبل f de x est égal x au carré. اوكي دونك نجي ناخو انا f de moins x اللي هي moins x au carré. D'accord, اللي هي تيجال moins x fois moins x اللي هي x au carré. donc سينو موان يتنحى اللي هي نفسها f de x. دونك هنا تسمى بير. هذاك علاش قبيله كي صورنا قلنا البارتي اللي على اليمين نفسها اللي على اليسار بارابورا هذه. اوكي دونك فما جوست حاجه فما برشا عباد كي تحب تعمل هذايا moins x تولي تعمل هكا moins x au carré تقول لك اوكي هايكا تولي امبير نيجال موان اف دو اكس. هنا رد بالكم غلطه على خاطر او كاري اللي هي في الاكس معناها داخله في الاكس وانا كي عوضت اكس كامله معناها في وسط الاكس دخلها الموان تاعها في وسط الاكس معناها فوالا. هذاك اش حبيت نقول. ومن بعد بعد ساعات فما فونكسيون لا تخرج الى بير لا امبير معناها كيما فونكسيون هذه لوجيك لا هي بير لا هي امبير معناها ماهيش اللي على اليمين كيما على اليسار وماهيش بارابور البوان هذاك. دونك لوجيك كي تبدا لا هي بير لا هي امبير. دونك عندكم 3 كا الاولى هي بير الثانيه هي امبير والثالثه هي حتى شيء. فوالا هكا نكونوا يظل وصلنا لاخر الفيديو نتاع اليوم. ومن بعد دونك تا واش قعد لي نجم نقول فوالا. دونك هنا عندي حاجه صغرونه نجم نزيدها. كي تبدا عندي فونكسيون باغ اكزومبل عامله هكا داكور. دونك هنا قال لي ريزولت غرافيكمون ليكواسيون هذه وقت اللي تبدا هي هذه نسميها باغ اكزومبل اف دو اكس وقت اللي هي تبدا supérieur à 0 f de x supérieur à 0 وقت supérieur à 0 وقت اللي هذه 0 نتاعي وقتاش هي supérieur à 0. دونك هاي كي تشوفها اللي هي لهنا تبدا هذه فوق سطر هذاك هنا ومن بعد تعاود ترجع لي مره اخرى لهنا. دونك هنا نقولوا باغ اكزومبل moins 6 وهنا moins 0.5 وهنا ترجع لي باغ اكزومبل في 5 بلس لانفيني. دونك هاهما الانترفال هذا ومن بعد الانترفال هذا. كي جيت قال لك باغ اكزومبل f de x supérieur à 3 دونك جينا نصور السطر نتاعي في 3 اللي هو لهنا. داكوغ دونك هنا نزيدو
نقصنا فيها شويه تجي تشوف لهنا اللي هذايا باغ اكزومبل في الموان 5 وهذايا في الموان 2. دونك هنا تولي لي هنا شفتوا قصار لهنا وهنا زدنا بعدنا اكثر. دونك هنا تلقاه في 6 داكوغ ainsi de suite. فوالا هكا نكونوا كملنا. تشاو تشاو.